الو. الو مرحبا. الو سعد بيه. هلا مرحبا. شنو سولتكم ويا التلفزيون وما تنصوا؟ بس اريد اعرف هاي شو يعني لك هذا الموضوع؟ انه انت شنو اللي يعني لك موضوع التلفزيون عالي وانت تحكين؟ بس فهميني هذا اللذة وين؟ اللذة وين؟ انه انت معليه التلفزيون ما وتصيحين وانا صيح وما حد يسمع الثاني، وهذا العذاب ليش؟ الو سيف. ما لحد الان بعد الو سيف. انت ليش بتنصين التلفزيون؟ نصيت للتلفزيون. وين نصيتي للتلفزيون؟ باعي الصوت لنا واصل. ها طفي. سيف اطلب اغنية محمد السالم اعوف الدنيا. ماك تعوفين الدنيا على اليمن يما شكو. عايفه الدنيا وين رايحة؟ انت شو اسمك؟ شو اسمك انت؟ الو. انت شنو اسمك؟ اسمك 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 اسراء. اسراء من صلاح الدين. اسراء من صلاح الدين. ما تنصين التلفزيون اسراء. ده صورين سناب؟ نصيت التلفزيون بعد وين اروح؟ وين تروحين؟ وهذا الصوت منين مثلا؟ من الثلاجة؟ اطلب اغنية محمد السالم اعوف الدنيا. okay بس تعالي جاوبيني على السؤال. جواب. احلى كلمة سمعتيها بحياتك وليه هسه تفكرين بيها وانت تتذكريها تبتسمين؟ احلى كلمة؟ ايه ماكو ولا كلمة حلوة مو؟ ماكو ولا كلمة حلوة. ماكو ولا كلمة حلوة؟ لا ابد. ايش هالجفاف هذا اللي عايشه بيه؟ اهلك ما يقولوا لك نحبك؟ ها؟ اهلك ما يقولوا لك نحبك؟ لا طبعا. اي مو كلمة حلوة لا عاد احبك شنو عندكم انتم؟ لها غير طعم، لها غير معنى، لها غير احساس. اسراء وياك. انت نمتي؟ قعدي وصلنا الدوز. ها؟ لا قعدي وصلنا الدوز ننزل نتغدي. اطلب اغنية محمد السالم. قافله قافله، غني لي منها شوية. ما حافظتها. عاد شلون حافظه اسمها؟ وين انت اسراء؟ وين منك؟ okay اسراء. ماشي شكرا. يلا هلا هلا هلا. صعب اصبر حبيبي لحظة غيابك، مو مثلك قوي بالحب وحب.